عمرك حسيت انك موجود في الزمن الغلط؟ النوستالجيا او الحنين الى الماضي هو الشعور بانك مفتقد لحظه معينه عشتها في الماضي، او الحقيقه مش لازم تكون قوي عشتها اصلا. علماء كتير بيستنتجوا بما ان ذاكرتنا مش دقيقه بالشكل الكافي، فالذكريات اللي عندنا هي عباره عن اعاده تخيل لحاجات عشناها قبل كده. فالتخيل ده ممكن يكمل ويوصلنا اننا نفتكر ان كان ممكن في زمن ماضي نبقى سعداء اكتر وناجحين اكتر. في فيلم ميد نايت ان باريس، البطل اللي هو روائي عايز يفضل يكتب روايات ويبعد عن السحلة الهوليودية بتاعت المسلسلات والأفلام، بيكون مش راضي خالص عن حياته ولا المكان اللي هينقل فيه لما يتجوز ولا الزمن اللي هو عايش فيه أصلا. وجوده في باريس مدينة الأحلام والأضواء بيخليه يقدر إنه يقابل كتاب وفنانين القرن العشرين وكمان ياخد رأيهم في روايته. فهو كان شايف إنه مش عارف يكتب أو يحقق حاجة لأنه ببساطة مش في الزمن المناسب ليه. عدم رضاه عن الحاضر بتاعه خلاه يفتكر ان السعاده كانت موجوده في زمن ماضي وخلصت خلاص. ورغم ان عمره ما عاش في الزمن ده، لكن كان قادر يحن ليه ويحس بالنوستالجيا تجاهه. في الفيلم بيقول عليها جولدن ايج ثينكينج، الايمان بان كان فيها عصر ذهبي في الحياه وخلاص خلص. مع ان كل جيل بيجي بينجح ان هو يطور الاحساس بتاع عدم الرضا بالزمن اللي هو عايش فيه ده، وده بيخلي مفيش حاجه اسمها عصر ذهبي اصلا. هل حسيتوا بحاجه زي كده قبل كده؟ وان احلامكم وطموحاتكم كان تحقيقها هيبقى اسهل بكتير لو في زمن قديم؟ اكتبوا في الكومنتس لو حصل معاكم كده قبل كده، واعملوا لايك وفولو لو حابين تشوفوا فيديوهات زي دي تاني بنسال فيها اسئله زي